السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله غادي نطيب واحد الطويجين. مشيت دابا شريت bébé الدجاج، كنت بغيت نشري الدجاج ولكن ما لقيتوش، ولكن وليت شديت bébé حتى هو مزيان. غادي نجي ان شاء الله واحد الطويجين يا سلام، غادي نشاركو معكم الخوت، خليكم معايا. الخضره الدراري لقيتها، هاد البصله هادي حارة. bébé تا هو درت ليه الحامض اللعيبات ديالو باش ما يطيحش ديك الزفوريه. انا الخوت الطويجين اليوم راه عالمي. بحال هكا نشلل هادشي. ها هو الخوت خضيره، ها هو ندير لها اللعيبات. خصني دابا نردو في وقت قياسي، خصو يتصيب دغيا. خلص حتى هاد البصله حارة. بيبي تا هو كذلك غادي نمشي نضربو ليه هادشي ليلة. انا الخوت انا شتيهم غير عبيرات شي ناضي. ندير لها سماق، هانتوما الزويته. تحميره ديال خوت السكينجبير. السكينجبير تيحيد ديك الزفوريه ديال bébé، هو تيليق للدجاج و bébé. البزار الخرقوم، ها هو الطواجن ديالنا الخوت. شعلنا دابا العافية ديالو تشحر واحد شوية، داك bébé تشحر واحد شوية. درت ليه شوية ديال الثومه، باقي ليا الملح هي ليسي، ندير ليه واحد شوية. باقي غادي ندير المصير معسل، ولكن الا درتو من الاول ما غاديش يخلي bébé يطيب. خليه حتى لواحد شوية ونعاود حتى يتشحر شوية. ها هو الطويجين تاع السل. دابا غادي ندير ليه اللعيبة بطاطا محبوبات الجماهير. هذا المصير خليته حتى الاخر، دابا عاد غادي نلوح معاه المصير حيت bébé طاب واحد شوية باش يجي داكشي يا سلام. نشوف واحد شوية تاع الزيتون حتى هو بلدي ديال البلاد. هو الخوت واحد شوية الزيتون هو اللي باقي هنا بلدي، ولكن زوين ديال الدار هذا. ما بغاش يخرج هادشي. هكا تبع شي ديال تمصير تاعتي واحد البنه ما نعاودلكش. ها هو الخوت دابا درت ليه شوية ديال المطيشه، شوية القوام من الفوق مليحة، مصير. ها هو عرفتي واحد الرويحه طالعه يا سلام. اللي بغى يتغدى يجي مرحبا به. ثاني نطلع على الطويجين. انا الخوت داكشي يا سلام، شي واحد الرويحه طالعه منه. صافي طابت. ها هو الخوت الطويجين، وديروا لنا j'aime الخوت لا عجبكم الفيديو، وبالصحه والراحة. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. شكرا الخوت.